لك يا حسين محبة مخصوصة، في كل قلب ثابت الإيمان، قد كنت ريحان النبي محمد، ما زال ينشقه مدى الأزمان. يا من فدى دين النبي بنفسه وبصحبه والأهل والرضعان، وحمى الشريعة أن تزول بجهده، ومضى صريعا في ربى ميدان من أجلها لاقى الحتوف بكربلا عطشان. يا لهفي على العطشان، لهفي عليه بالصعيد مجردا، ملقا بلا غسل ولا أكفان. الله ما حال العقيلة زينب لما رأته مبضع جثمان. سوت زينب؟ قال خرج تجر ذيولها وسكينته معها تبث لواعج الأشجان، فأجابها الرأس الشريف بلوعة صبر على الأرزاق والأحزان. قولي لشيعتنا قضى سبط الهدى ضامن بضرب مهند وسنان. شيعتي نصب الموت والعزايا لمصيبتي، واذكروا تعفير خدي بالتراب وذبحت. ليش ربتوا ماي ذكرون العطش فت مهجتي، وقصدون الكربلة والكل يسجب عبره. وينك لو تشوفون يا شيعة على الثرى مرمطري، خدي موسى الترايب والدمى مني تسير، كم عضيد وكم ولد لي قضى قبلي ذبيح. واحد يظل بالشريعة، واحد ارفع جد شيعتي، واللي كسر ظهري ونحايا من القوى ابو فاضل حبيبي عباس، وحدتي من طاح يم الغار شيعه.
على اللوى وصلت يمه ولقيت دمومه ومخه والزنود مقطع يذوب القلب من شاه شيعتي ولازم يوصلكم خبر عني وعلم طفلي عبد الله على الصدر طفلي عبد الله على صدري البران احرب سهام شفته قلبي تفطر واستهل دمعي بدم شبح لي بعينه وجذب والنومه لا ترقبت. فشنو تتصور حالة الحسين لما عزم على الخروج من أرض المدينة مكرها يعني ليس راضيا مكرها الحسين طردوه من وطن جده لكن قبل أن يخرج جاء ليجدد عهدا بقبر جده رسول الله أيامكم ها تعزية مع الحسين قلوبنا مع الحسين جاء وانكب على قبر جده يا جداه أنا الحسين فرخك وابن فرختك وصبتك الذي خلفتني في أمتك فاشهد عليهم يا رسول الله. أقول لا تفوتك دمعة ترى مو كل واحد يوفق. هنيئا لك يلي تبكي على الحسين يذكرك الإمام الصادق في سجوده. الله أكبر لا تتعبني ها انتوا اهل عزاء عندكم التعزيه بني حسين اخرج الى ارض العراق ففيها شهادتك ومصرعك وان لك درجات في الجنان لا تنالها الا بالشهاده. بني حسين ابو علي كاني بك مرملا بدماء. كلمات عن رسول الله ظمآن لا تسقى ابو علي عطشان لا تروى بناتك سبايا على أقتاب المطايا لست أنساه طريدا عن جوار المصطفى لا إذا بالقبة النوراء يشكو السفا قائلا يا جاب رسم الصبر من قلبي عفا ببلاء القضى الضاه واوغى المنكب. جواب ضمني اقرا وياي الابيات تحفظها يا مؤمن. ضمني عندك يا جده كل سنه تقراها في هذا الضريح علني يا جد من بلوى زماني أستري ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح فعسى طود الأسى يندك بي ما أسمع أعسى طود الأسى يندك بي سمعني جد صفو العيش من بعدك بالإكدار شيب وأشاب الهم راسي قبل أبان المشي فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع يا حبيب تسلم تسلم هالأصوات ونداء بافتجاع يا هلا بيكم هلا بأحباب الحسين ونداء بافتجاع يا حبيب أنت يا ريحانة القبل حقيق بالبلاء إنما الدنيا أعدت لبلاء لكن الماضي قليل فاتى
تاخذ درعينا من صبر وحزم ساعة. وينك ستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء وستبقى في ثراها عافرا وكأني بلئيم الأصل الشمر صدرك الطاهر بالسيف يحز الود وكأني بالأيام من بناتي شغبا تستعطف القوم وقد عز المد قد برى أجساده للظهر والسير الحثيث بينها السجاد في الأصفاد ما غلول أليه. بعد وين راح الحسين؟ أنت جاوبني وين راح الحسين؟ هذا فصل مؤلم. ها عندك أم وتحبها لولا؟ وينك يا مؤمن؟ جاء وانكب على قبر أمه فاطمة. أمه فاطمة أنا مطرود عن جوارك. بعد بيتين تقرأ وياي. من القبور قعدي يا زهرة حسين ناوي على الراحي زودي مني وداعش بلج قبل يا زهرة يشي حلت الزهرة بقبرها وارتفع منها الولي صارخ ابو دعت الله يا حبيبي صارخ ابو دعت الله يا حبيبي صارخ ابو دعت الله من وطن جدك تشي وصلنا جثتك تبقى رمية صدرك الدوسه الخي صرخة صرخة ليت يحضر لك الهادي والوصي وجملة الآل من يجيك ابن الضبابي دوس صدرك بالنعى وحسينة مرحومة مرحومة هالعبرة. بعد بيت أبو يوسف وينك يا مولى عطية؟ وينك يا مولى عطية؟ حسن يا ويلي ولصق فوق القبر صدره يبكي وينادي في أمان الله مكسور قلبه من الحزن والله ورد القبر خيه وقلبه بنار ممرو تخاصر على قبر العضيد ويعلم الله بحزن قلبه يوم نادى ودعت الله هذا يا خويا اللي علينا قدر الله سمك وذبحي من قبل تكوين لوجو وانت قضيت اللي عليه هيك من المنية. وين صوتك؟ عالجت غصتها وظل اللي علي بعد قصدي يا خويا بهالسفر آر للغا عندي علم من هالسفا آر للوطن معه ثم جاء إلى الديار نظرة من الحسين إلى تلك الديار التي بقيت موحشة مظلمة وينهم بني هاشم نادى يدور
قبر المجيد ظلت خالي. ها تسلم. لا غابت الأصوات. طوى حلوى وناشد ابن الحا. قال لا يا خويا سبرتك تصعب. اي والله تصعب على تسلم. من وطن جدك يا حبيبي بلا المطر. خرج الحسين.